آمين يا رب العالمين بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم وجلها سعدا وجنة وجنة في دارين على إنني أصيب إذا سعى
في خير من فاز بالوحي نوى الحلب مني فاستعن بي يقول زاد التعدد والقريب من اجل الله تحياتك قد حوى الكون ملكه على احمد المختار لمن مره وزي توجهت للمختار وسعت مجددا لمعن به نجاه بالذكر وقلي محلاه بالله اسادي مفرحا واني بما يبي تدركه لوديه فزوني عن الاعداء والدار والاذى سفيع الذي يقولي مثال بالحي رفاحي كتاب الله وسنة التي أحاديثه رسيله على قذاعتي يقول لي الباقي بقرآنه المنى ولي بارك الوفاء في العين والأذي سراتي سراط المستقيم الذي به أذنا من المبارك الميت والعزيز علي لوجه الله تبكي لذكري قد يعلمنا به عن حسن المزيد لمن قاد لي أخطاء علم وخيره بجهودي قديما للذي نهج زوجي يدي وقدمت المصطفى ذات كلمة قدمت من الأعداء والنعد والذبي كفاني إلهي بالعلم المكر والشقاء وفى في بيوت الله بالقلب ذوقي محلاه قذف للعبيد دائما ألف على أهل القبول بالولي بدائما فاز زيد المهد أصنعه إلا فلاحا وخير أصنعه أبدي ذكور لك أبدي ذكوري لك في كان محمده على الذي حفوى في سوء أبناءه لقال لك الذي قد كافت القرماء بذيبه وهدى كل وعلماه محمد فجل أهلي مناحبه عليه من ربه الباقي سلامه ودع في أرض أمته الذي أبدا يحب لكل من أرضى وأسماه محمد أجل أرواحه وطمانه وكل شمس نوت في طوي أبواه نبينا لم يكن سواه في الخدماء ولا يلاحظ من في خلق ثواه يزري كتابي كأقلامي عليه لو كأنني عنده في فيه مأواه نبينا قال لي ما أستفيد به مع أسلم من مضاياه رسولنا محمد المختار قدمه باقي قديم هلكم لي هداياه آيات أحمد لي قاد الموارب ولي تقلد ما أرضى وأهواه واجه الذي بمعي المصطفى زمن وحاد الكون في ليت جدواه هذا العين لتجري زحمة وجلا وليس يدمع جنات دهر مشواه لما الاله الذي لا شيء يوجده سيء ومن امد الرحال منحاه اما جهاد يوم يعلم بدت يدي ذكر واعلافه كل واعداه يحمي جنابي للجنات رابعه بالمصطفى خير من أفتاه مولاه فنعت خير الولا في خدمتي وله قد بتبليغ باقي فيه صفاه أعظم بالله إني لتبي أبدا جل وجهك ومن أعطاه يا باه نبينا المصطفى خير الولا قبلتي في كل شيء وما يعباه آباه فلا قصائد توحيد لمالكنا شواهد الحق من مات لمن ضاعوا والله قتل يحل للإله به حب دون لهب فيه أجزاه لغير ذو الجلائم في ذو طيبا مؤيدا من جهات الله أرضاه لقد تبين للأعداء محتمل أني حبيب لمن له في الله.